السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ رمضان كريم يدخل عليكم بالصحة وبالعافيه وباش ما تمنيتو ان شاء الله. جيت نشارك معكم واحد ال vlog خفيف ظريف. صراحة هادشي بغيت نحطو معكم قبل رمضان ولكن ما كتبش، عاد مونطيت الفيديو. كنتمنى هاد الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال، يلقاكم صحة جيدة ان شاء الله يا ربي، وعواشركم مبروكه ورمضان كريم يدخل عليكم بالصحة وبالهنا وباش ما كتمناو. اخواتي نتمنى خوتي اللي شاف هذا الفيديو ما تبخلوش عليا بال partage وباللايكات وبالتعاليق الزوينة المحفزه، واللي مازال ما اشتركش في القناة مرحبا والف مرحبا، تنوروني ونهار كبير هذا. نتمنى نكون كنرضيكم ويكونوا الفيديوهات خفاف ظراف على قلوبكم. اليوم اخوتي غنشارك معكم بعض التقضيه ديالي ديال رمضان. شاركت معكم واحد الجزء وهذا الجزء الثاني. دابا بقاو معايا باش نوريكم هادشي اللي خديت كامل، ونتمنى اذا عجبتكم شي حاجة علاش لا ما تسكرينوهاش وتاخذوها. اول حاجة خوتي خديت هاد الجبن، صراحة زوين، راه غير خذوه على ضمانتي وعلى حسابي، معلك كيجي في بيتزا وكيجي زوين بزاف بزاف بزاف، صراحة رائع الخوت. خديت هاد الجبن موتزاريلا. المهم انا اي حاجة خديتها معاكم ما نبينها معاكم. خديت هذا ديال الساندويش حتى هو خديت منه باكية. خديت هاد الخميره ديال الخبز. المهم بعد التقضيه قلت ارا نشارك معكم، يكون فيديو خفيف ظريف على قلوبكم. خديت هاد السباكيتي كما كتبغيو الوليدات كيحماقوا على هاد السباكيتي، يعني ملي كيبغيوها راه كنلقاوها في الدار. وخديت هاد الكريمة ديال الطبخة الخوت، واعرة كتجي في الحشوات كتجي خطيرة، متعمدة باش نشاركها معكم، غير خذوها على ضمانتي، صراحة روعه. وكتجي في الحشوات ديالنا كتعطيهم واحد التعليكه وواحد البنه لا تقاوم، غير خذوها على حسابي. وخديت هاد الجبن اللي داير ضجه في مواقع التواصل، صراحة رائع، راني جربته وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم مع خوتي ومع الاصدقاء ديالي. خذوها خوتي على ضمانتي، راه كيجي واعر في الشهيوات ديالنا وفي اي حاجة استعملناها كنديروا معاها معلقه ولا جوج، راه صراحة كيعطيه واحد البنه وواحد التعليكه زوينة بزاف بزاف. وخديت هاد املو كنستعملوه في الرغيفات، في الحرشه، المهم كيجي زوين بزاف بزاف. خديت هاد القريعه ديال املو حتى هي صراحة زوينة. وخديت هاد الباكيه ديال ال flan، انا كنفضل هاد ال flan هذا كيعجبني كيجي زوين الصراحة، كنستعملو في هاد رمضان. خديت منه باكية راه كيطيح اقتصادي ب45 درهم، فيها 50 حبه. انا خديت باكية، اذا عجبتكم خذوها. المهم انا اللي الثمن 45 درهم. وخديت هاد الصوص حارة زوينة بزاف البيتزا، و يعني وفي المملحات ديالنا صراحة زوينة بزاف بزاف. الثمن ديالها 20 درهم، كطيح لنا اقتصادية وزوينه بزاف. وخديت هاد سميتو ورقة ديال التورتيلا ديال الساندويش، خديت منها باكية. المهم مازال غنحتاجها وغناخذ عاوتاني، قلت علاش ما نصورهاش معكم. المهم هي خديت باكية. خديت الشعرية، خديت كيلو ديال الشعرية كما كتعرفوا كنحتاجوها في الحريره. وخديت البلبوله ديال الشعير، انا كتعجبني كنديرها مرة كنعمل الشعرية، مرة كنعمل البلبوله ديال الشعير، كتجي زوينة مع الحليب. وخديت البيصاره، صراحة زوينة هاد البيصاره، خرجت لي طيابه كتجي غزاله. وخديت هاد الخمارات ديال الحلوى، كنستعملهم في الحلوى في الحرشه، يعني اي حاجة كنعملهم فيها. وخديت الزبدة كنحتاجها في المخامر، كتجي زعما كتجي زوينة. المهم اخوتي هذه التقضيه ديالي، التقضيه المتواضعة. خديت هاد كنور ديال السمن كنحتاجوه حتى هو في les pâtes، كنحتاجوه في الحريره. المهم كما كتشوفوا اي حاجة غنبينها معكم. خديت هاد الصلصه ديال المطيشه، كناخذ هذه ديال العيشة صراحة زوينة. خديت هاد الطون ديال جولي. المهم مازال يعني عاد زيت خديت، وانما اللي جبتو بينتو معكم وصافي. خديت هاد الزيت 5 يطرو ديال الزيت كريستال، وخديت الدقيق ديال الفينو. صراحة كنستعملو بزاف في الرغايف وفي الخبز وفي المخامر. خديت هاد الذرة حتى هي، خديت هاد الشامبينيون حتى هو خديته. وبالنسبة للدقيق خديت 10 كيلو ديال الدقيق ديال كنحتاجو في الخبز، كنحتاجو في الكيكات، في اي حاجة كنستعملو. والمهم اخوتي هذه هي التقضيه ديالي المتواضعة، وكنركز معكم على هاد الكريمة غير خذوها على حسابي، صراحة راها زوينة بزاف بزاف، وصراحة في الحشوه ديالنا كتجي خطيرة، غير خذوها على حسابي راها زوينة بزاف بزاف. هي وهاد الجبن هذا، هاد الجبن راه داير ضجه في مواقع التواصل، انا جربته عاد بينته معاكم. يعني انا هاد الفيديو خديته قبل رمضان وعاد كتب باش نمونطيه وباش نحطو معاكم. المهم اخوتي هذه هي التقضيه ديالي، وكنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، والله يدخل عليكم وعلينا هذا الشهر المبارك بالصحة وبالسلامه وبطول العمر. واللي ناوي شي حاجة في قلبه يا ربي تعطيها له، يا ربي تفرحه. وكنشكر جميع المتتبعين ديالي اينما كانوا، تحياتي لكم من قلبي. شكرا للناس اللي كتخلي تعاليق زوينة، شكرا للناس اللي كتدخل عندي وكتخلي لي تعليق كتخلي لي تعليق محفز، وكنشكركم من كل قلبي ولهلا يخطيكم عليا يا احلى متتبعين. وشكرا للناس الجداد والناس القدام اللي دائما مسانديني ودائما متبعيني، كنقول لكم شكرا جزيلا ولهلا يخطيكم عليا، وتحياتي لكم وتحياتي لجميع المتتبعات والمتتبعين ديالي. كنتمنى خوتي الفيديوهات اللي كنقدم معكم يكونوا كيعجبوكم وينالوا الرضا ديالكم، وشكرا لكم من قلبي. شكرا بزاف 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 الناس اللي دائما كتخلي لي تعليق زوين، الله يحفظكم والله يسهل عليكم، وتحياتي لكم وتحياتي لخوتنا اينما كانوا، الجالية المقيمه بالخارج وداخل الوطن، كنقول لكم شكرا جزيلا ولهلا يخطيكم عليا يا احلى متتبعين. وتهلاو لي فراسكم، والله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة وطول العمر، والله يدخل عليكم هاد العواشر وعلى جميع الامة الاسلامية بالرزق وبالتيسير وبالفرحه. اللي ناوي شي حاجة في قلبه الله يفرحه والله يسهل عليه. وبسلامه عليكم وتهلاو لي فراسكم حتى فيديو قادم ان شاء الله.